انا عارفه الهضرة ديالي ما كتعجبكمش، ما كتعجب. راه قلت لكم الناس اللي النسبة ديال الوعي ديالها طالع في المغرب راه قليل. راه تقدري تلقاي 5% ديال المغاربة كاملين الوعي طالع عندهم طالع. فاش قلت لكم الانسان خصو يكون واجد نفسيا ومعنويا ومع le bon partenaire، ويكون هو المراة تكون كتافها سخان، كيعجبكمش الحال. قالت لك نهار تكبري سيري لدار العجزه. اش كتخربقي؟ بمعنى انا غنولد واحد الولد راه كنستثمر فيه باش نضرب 90 عام، 50، 9، 95 عام نلقاه جالس حدايا. راه كاين اللي ضربت 40 عام باغا ولدها يبقى يتهلا فيها ويديها ويجيبها والجنة تحت اقدام الامهات. راه ما كنولدش ولد باش نتبزنس فيه. راه انا مسؤولة على الصحة ديالي، انا مسؤولة على الصحة ديالي باش الصحة ديالي تكون واقفة معايا حتى النهار نموت. انا مسؤولة على الحياة ديالي فاش غادي نوصل ل 60 عام و70 عام و80 عام، ماشي ولدي اللي مسؤول عليا. راه هادشي ما كتبغوش تفهموه نتوما. كيسحاب لكم الدين هو الولد يبقى هاز مو، هاز باه، نهار يطيح. انت خاصك تكوني مسؤولة على راسك. ما كتاكلوش مزيان، ما كتنعسوش مزيان، ما كتشربوش الماء، ما كترينيوش، ما كديروا التخريه في الحياة ديالكم باش تهلاو في الصحة ديالكم، وباغا نبرزز واحد الولد ونزيد 40 كيلو، 45 كيلو، ونكبرو ونقريه. ايوا خاصك تكون راضي على امك، خاصك تجي تسكنني معاك، خاصك تجي تسكن معاك. لاش؟ لا لا لا، انا ولدي الا ولدتو تزوج بواحد المراة الله يسهل عليه الحياة ديالو. بنتي الا ولدتها وتزوجت بواحد الراجل الله يسهل عليها الحياة ديالها مع ولادها. انا مسؤولة على نفسي، خصني نكون فاش نوصل ل 90 عام يعني واصله لواحد le luxe في الحياه، نجيب les femmes de ménage يديروا ليا ال ménage، يجيو الناس يديروا ليا les soins، نمشي نسافر، نمشي نتهلا في راسي. عطا الله les services الانسان اللي يخلصهم بفلوسه، ماشي تاخدي الوقت ديال ولدك باش انت تسمى الرضا. هاد الهضرة ما غتعجبكمش، ما غاديش تعجبكم، ما غاديش تعجبكم. وراه كيقول لك تهضري معاهم يقول لك المال والبنون زينة الحياة الدنيا. عندك المال؟ ما عندكش المال. نتوما 90% ديال المغاربة ما عندهمش الوالو، مالو مبرزين برزز باش دير لي مرقه بالدواز وتقول لي خشي فيها راسك. هذا هو زينة الحياة الدنيا. عارفين ولادكم، عارفين العقد اللي فيهم، عارفين المواهب ديال ولادكم؟ ما عارفينهمش، ما عارفين حتى شي حاجه. عارفين الاحلام ديال ولادكم؟ عارفين ولادكم باش كيحسوا؟ ما عارفين حتى خريه، ما عارفين والو. تعرفي غير تلبسيه وتوكليه وتنعسيه وتصبطيه وديه للحمام، وكيسحب لك انت هذه هي التربيه. دي ماشي هي التربيه، هذه ماشي التربية لاله. واش فهمتيني؟ راه نتوما الداخل ديالكم، في الداخل ديالكم كاين واحد الاستثمار في دوك الولاد، فهمتي؟ الداخل ديالكم ما كديروش شي حاجة اللي لابسه تنديرها باش soit يصرف عليا، soit يتهلا فيا فاش نكبر، soit تتشوفي فيه انت واحد الامل لراسك، فهمتيني؟ donc راه نتوما اللي خصكم تراجعوا راسكم. القضية اللي كنت بغا نقول، المال والبنون زينة الحياة الدنيا. انا فاش كنكون نشوف هيام ستار في التيك توك راه كتجيني البكيه. دابا هيام ستار عايشه زينة الحياة الدنيا، جره معاها جوج ديال البزاقل وحامله، ما راجل مقود، ما راجل يتعامل معاها مزيان. ما كنبغيش ندوي في الناس، ولكن الا بغينا نجيو ندويو، يجيب ليها شي ميكا يلوح عليها، يجيب ليها الخبز. هذيك مزوجه بشي راجل كيتعامل معها شي تعامل زوين. لاله هيام تتسمعوا شي لاله هيام ها كتوحم، يجيب ليها شي حاجه، يتهلا فيها، يديها يسافر بها. مسكينه مجرتله بوحدها مع دوك الولاد. والصراحة بغيتو دويو العيالات كاملين اللي والدات في المغرب زينة الحياة الدنيا، واو فاش ولدوا داك الولد ولا ديك البنيته عايشين في السعادة وعايشين في الرفاهية وعايشين بالسرور، والولاد جاو بصح برزقهم وعايشين في النعيم وفي الفيلات وكيتبرونزاو قدام. اش كتخربقوا نتوما؟ شت من زينة الحياة الدنيا؟ راه زينة الحياة الدنيا راه مسؤوليه. راه انت اللي تتجعل داك الولد زينة الحياة الدنيا، ماشي الولد فاش كيجي كيعطيك زينة الحياة الدنيا. واش فهمتي؟ راه الاكثرية مجلطرين. هذيك اللي نايضه تشطح بنتها، ما عرفتش كاع جدبوها كاع شنو سميتها بنتها، ما عرفتش شحال عندها من عام، 10 سنين ولا ما عرفتش شنو، جالسة كاع الكليبات الفيديوهات دارتهم بنتها بحال دايرة شي projet، تديرها en plein écran، كديرها هي الاول كتشطح. ما عرفاش les pédophiles كاينين في التيك توك، ما عرفاش شحال من حاجه، شحال من واحد جالس تيستعمل اليد ديالو الاسرة هو كيتفرج في البنت كتشطح، ها هي كدور، ها هي لابسه صايه، ها هي لابسه هادي، لابسه هادي. نجيب بغيت نولد لك بنت انا نديرها لك تشطح في التيك توك باش ندخل انايا في بيتا. باش كتجيو تركزوا مع راسكم، ما تتفهموش راسكم انكم نتوما يا اما هي تتولد مراة تتلقاها في المغرب اكثرية النساء خاصها تعول على واحد الراجل يقوم بها، فاش كتلقى داك الراجل يقوم بها خاصها تولد واحد الولد باش يقوم بها. هي ديما الناس خاصهم يقوموا بها، هي ديما خاصها شي واحد اللي يدير لها شي حاجه، اما هي تنوض دير شي حاجة براسها ما كاينش، ما كاينش. اش من المال والبنون زيد؟ نتوما ديروا لي المال واجيو نهضروا في البيزنس واجيو نهضروا في الفلوس واجيو نهضروا في العاقه، وديك الساعة ندويو على التربية وعلى الولاد. ولا انت ولدك sport ما قادرة activité ما كتخلصيها على ولدك، مخليها تيخرج في الدرب كاع ولاد الدرب يقدروا يكونوا اغتصبوا ولا دازوا عليه. عارفه ولدك انت شنو كيدوي مع الدراري ديال الدرب؟ فين هو ولدك؟ ها كيلعب كره مع الدراري. عرفتي دوك الدراري شكون؟ عرفتي التربية ديالهم شكون؟ ما نمشيش نخلص لولدي في واحد club ونكون عارف ال prof ديالو وعارف مع من تيلعب. ما نكونش نحط ليه واحد الشهرية ديالو على قبل les activités، يطلع ليا ولدي شي حاجه. نهار توصلوا لهذا المستوى ونبداو نتناقشوا بصح على الحياه، غتبان لكم واحد هاله اخرى. ديك الساعة غيبان لكم الوجه ديال الحقيقي ديالي في الحياه. ولاني هاد النسبة ديال الوعي ما كنبارطاجيهاش معكم، حيت شوفي غتقراي التعاليق، غتلقاي une fois غنبدا نكثر معكم، نطلع معكم شي شوية ال niveau، غتلقاي النص ديال المغاربة جالسين كيعايروا فيا.